تعاني من الكحة أو السعال الحاد، الحمى الشديدة أو العطس. وصفة اللي كتطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وصفة مجربة 100% لمدة 3 أيام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل. ما تحتاجوش نهائيا تشربوا أي دواء أو تشريوه من الصيدليات. هناو نهائيا من هذه الناحية، وصفة بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإذا عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي، إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد السيرو وتفكريني. إلا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، الدوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي شافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. المكون الرائع اللي غادي نشارك معكم الهائل في هذه الوصفه اللي غادي يخلصنا نهائيا من مشكل الكحه المزمنه، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحراره، يعني كاع هاد المشاكل اللي كنلقاو في هاد الوقيته هذه. فسبق لي وذكرتهم في اول فيديو او في مقدمه الفيديو. فاليوم غادي نشارك معكم المكون السحري اللي هو الرمان. كيف ما كتلاحظوا ان الرمان فهو واحد المكون اللي سحري وكيجينا في هذه الفتره، يعني كيكون كيتباع بكميات هائله. فهنايا غادي نستعمل معكم كيف ما قلت لكم هذا المكون السحري اللي هو الرمان. ما غاديش نستعملوا رمان بطبيعه الحال، غادي نستعملوا القشور ديالو اللي كنستعملوه بزاف ديال الوصفات الطبيعيه اللي منهم الشعر الجسم ديالنا في التبريمات او لا اكثر من ذلك. وفي هذه الوصفه غادي نستعملوه كمشروب سحري، مشروب رائع للناس اللي كيعانيوا من الكحه او السعال الحاد. فهاد المكون هذا رائع، النتيجه ديالو خياليه. فكيف ما كتشوفوا ان قشور الرمان واخا تكون عندكم قشور رمان يابسه فعندها حتى هي النتيجه. هنايا عندي انا قشور الرمان كيف ما كتلاحظوا معايا، غادي ناخذ منها واحد الكميه لا باس بها، ماشي كميه كثيره في هذه الوصفه. غادي ندوز وغادي نحضر معكم الوصفه على بركه الله. وغادي ناخذ معكم واحد الكاسرونه اللي غادي ناخذوا هنايا قشور الرمان كيف ما كتلاحظوا. غادي نغسلهم جيدا بطبيعه الحال كيف ما كتلاحظوا انهم مغسولين. هنايا غادي نديروا واحد الكميه، وحتى هذا القلب الابيض كنضيفوه على هذا الشكل هذا. على هذه غادي نوضع معكم مكون سحري اللي هو القرفه او الدارسين. غادي نستعملوا منه واحد الكميه تكون لا باس بها. بالنسبه للناس اللي عندهم القرفه او الدارسين هكا ماشي اعواد يعني مدقوقه او لا مطحونه، فبقاو معايا حتى لاخر الفيديو ونقول لكم كيفاش تستعملوها في هذه الوصفه. واللي عنده هكا ما مدقوقه ما مطحونه فيديرها بهذه الطريقه هذه ويديرها في اول الفيديو. وايضا هنايا غادي ندوز وغادي نستعمل معكم المكون الثاني او الثالث في هذه الوصفه اللي هو القرنفل او المسمار. بالنسبه للقرنفل او المسمار فهو رائع في هذه الوصفه. وكيف ما اسبق ليا وقلت لكم الا كان عندكم القرنفل او المسمار بواحد مدقوق او مطحون فتبعوا معايا الفيديو باش تشوفوه في اخر الفيديو كيفاش او لا امتى غادي نستعملوه. الا كان عندكم على هذا الشكل هذا فضيفوه في اول الوصفه ملي كتبداو ديروا الوصفه ديالكم. هنايا غادي ناخذ واحد الكاس يكون ممتلئ، غادي نوضعوا فوق هاد المكونات مباشره. هنايا غادي نديرهم فوق نار متوسطه، ما تكونش مهيله وفي نفس الوقت ما تكونش مجهده، وغادي نغطيو عليها بطبيعه الحال
وغادي نخلي المكونات ديالنا حتى تطبخ لينا جيدا فوق النار. المرحله هذه غادي ناخذوا الحامض اولا الليمون. هنا عندي حامض اصفر اولا ليمون اصفر وليمون اخضر. بالنسبه لهذه المرحله هذه الا توفر عندكم اي حامض ناي فيمكن لكم ديروه. انا غادي نستعمل هذا الحامض هذا الاخضر، فعنده واحد القوه وواحد الجهد زوين اللي من خلاله كي نحصلوا على واحد النتيجه اللي هي سريعه بزاف. فهذا الحامض الاصفر اولا الاخضر عفوا فهو عنده واحد النتيجه خياليه وكيعطينا واحد القوه في الوصفه. وحتى هذا الحامض الاصفر غير انا كيف ما قلت لكم كنفضل الحامض الاخضر اولا الليمون الاخضر. واحد النصف وغادي نزولوا القلب ديال هذا الليمون اولا الحامض على هذا الشكل هذا. يعني القلب كامل غادي نزولوه جيدا. فهاد الوصفه ايضا كتحيد لنا حتى السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لنا الجسم ديالنا من السموم كيف ما كتلاحظوا. فكنحصلوا على اللب ديال الحامض اولا الليمون. المحلول ديالي كيف ما كتلاحظوا معايا ها هو واجد. دابا مباشره غادي نصفيوه على هذا الشكل هذا. غادي نحيدوا منه هاد البقايا هادو من بعد ما طبخ لينا وعطانا المزايا ديالو في هذا المحلول هذا. وكيف ما سبق ليا وقلت لكم فهاد المكونات هادو الا كانوا عندكم مطحونين فيمكن لكم انكم تستعملوهم مطحونين. تاخذوا تقريبا واحد راس ملعقه ديال القرنفل اولا المسمار، وتاخذوا ايضا راس ملعقه ديال القرفه اولا الدارسين وتضيفوها في هذه المرحله الاخيره. يعني تاخذوهم وتضيفوا منهم واحد راس ملعقه وتخلطوا جيدا على هذا الشكل هذا ملي تضيفوهم كاخر مرحله. اذا كانوا عندكم هكا كيف ما قلت لكم كيف ما انا عندنا هكا مكونات اللي ما مطحونه ما مدقوقه فضفتها في الاول باش كتطلق لينا المزايا ديالها وكتعطينا نتيجه احسن. حيت الا جيت وضفتها هكا قطع فوق هذا الماء هذا اولا هذا المحلول عفوا فما غادي تعطينا حتى شي نتيجه، بالعكس. فكل ما استعملناها هكا يعني مطحونه في هذه المكونات فكتعطينا نتيجه من احسن اننا نضيفوها في مع الخليط وهو كيطبخ لينا. هذه هي الوصفه كيف ما كتلاحظوا وصفه سهله طبيعيه 100%، نتيجتها رائعه مباشره. وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كيف ما كنقول لكم دائما، حيت المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها غادي تحسوا ملي غادي تشربوه، يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق. وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطيين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معكم وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعه الحال. هذه الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع.